البروجي ديالنا بس صايميني واحد لابليكاسيون اللي كتعاونك باش تبقى تفكر بزاف ديال لي طاش اللي ماشي لي ديريكتومون لو طون بحال انا ملي كنخرج من الدار وكنسى نضاضري غادي تفكرك بهم ملي ان فوا تخرج من الدار وما تفوتش الدار بواحد 100 متر تقدر تفكرك باش تقدر ترجع ماشي باش تضيع الوقت وتوصل حتى ليكول باغ اكزومبل وعاد ترجع تجيبهم On a gagné le premier prix. C'est une bonne expérience. Le truc qui nous a aidé, start-up, c'est des gens, des experts ou des moniteurs qui nous ont aidé à implémenter l'idée, à développer, à nous aider à améliorer, à nous dire une étude de marché, une étude de faisabilité, les besoins chez le client. وفاليدينا ليدي وعرفنا بان نو كليون محتاجين هاد لابليكاسيون بلي حنا غنخدموا على قبلهم وبلي ماشي كنديفلوبيو شي حاجه بوغ نيمبورت كوا